بعيدا عن المنظر اللي هو النهارده هنجرب سوشي بسبوسه وكنافه كادبري ديري ميلك. السلام عليكم، ازيكم؟ السنه دي لو لاحظت في الحلويات هتلاقي ان دايما المختلف فيه تسميه الحاجات. ممكن حاجه تكون عاديه جدا بس هو بيسميها اسم غريب، بس حاجات النهارده هي نفسها اللي غريبه. النهارده معانا حلويات غريبه من سيبس مش لاطش في دماغي ان هو بتاع حلويات رمضان، يعني هو بتاع حلويات ومشهور جدا. دايما عندي ارتباط بسيبس ان هو بتاع العيد والكحك وكده، فانا لقيته داخل برده في الترند بتاع تسميه الحاجات، منزل حاجه اسمها الهيصه والليصه. بس انا قلت بقى كفايه كده، يعني خلينا نشوف الحاجات اللي فعلا غريبه مش اللي اسمائها غريبه. خلينا نعمل لايك للفيديو، تعال نشوف سيبس بيقدم لنا ايه السنه دي. خلينا نبدا باول حاجه، هي كنافه كادبري ديري ميلك. كنا جربنا الفيديو اللي فات سمبوسه كادبري ديري ميلك، كانت نولا اللي عاملاها، طعم الشوكولاته اللي فيها كان مسيطر. النهارده بقى معانا كنافه كادبري ديري ميلك. هو جاي في طاجن فخار كده، لا شغل عالي ده. هو مسميها كنافه مولتن كادبري، فيها برده زي حفره من النص ومحشيه شوكولاته كادبري، هنشوف دلوقتي محشيه قد ايه، وطبقه الكنافه من الجنب. خلينا نشوف برضو ايه اللي جواها بالظبط. وسعر الطاجن ده حنين بالنسبه للاسعار اللي بشوفها اليومين دول. سعر الكنافه دي 65 جنيه، سعر كويس بالنسبه للي انا شايفه حتى الان. بس هو مش جايب معلقه، هي لو لفت في الميكرويف هتبقى احلى. خلينا ناخد قطمه كده وبعد كده نقوم نلفها. فرضا باكلها عنده في الشارع. مبدئيا هي مش كنافه كامله، هي مولتن كيك ومحطوط في الاطراف بتاعتها كنافه مقرمشه كده ومتحمصه. فالمكون الاساسي فيها هي الكيكه مش الكنافه. مش عارف ايه موضوع الكيكه السنه دي، يعني ترند ولا ايه؟ بسم الله. ده ما اكلتش كنافه لغايه دلوقتي في رمضان. عجبني بصراحه طعم المولتن كيك، وعجبني ميكسه مع الكادبري، طعمه بصراحه حلو جدا. بس ميكس الكنافه ده بعيدا عن المنظر اللي هو يا لهوي. نكمل بعيدا عن الفتفته اللي فتفتها دلوقتي واللي مفتفتها في كل حته، ورشش رشه الكنافه كده في الجنب وفي الاطراف، اللي هو كل سنه وانتم طيبين، احنا في رمضان فهنحط لك شويه كنافه على المولتن كيك. خلينا ندخل على الحاجه اللي فعلا بقى غريبه. عمرك كلت بقى سوشي بسبوسه؟ العلبه دي 12 قطعه وسعرها 100 جنيه. برضو بالنسبه للاسعار دلوقتي انك تجرب حاجه جديده تعتبر كويسه. هو جاي 3 حاجات، 3 اطعمه، ده فستق تقريبا ودي شوكولاته وده يا كراميل يا شوكولاته بندق. خليني اوريك السوشي ده بقى بيمشي ازاي. هي دي عندي في المطبخ، كانت جايه مع برطمان عسل. سوشي ده ولا مش سوشي؟ هو مش سوشي تمام، هو متقطع تقطيعه شبه السوشي، وبصراحه فكره حلوه، فكره يعني كاتشي شويه. عباره عن طبقه كريمه من جوه وزي طبقه بسبوسه كده لفه عليها، وبعد كده في الاخر حاطط لك بقى التيست. هنا هو حاطط كريمه فستق. بس لو كنت انت بقى اصلا بعت لي معاها الشوب ستيكس ده، يعني عايشني بقى التجربه كامله، تبقى جامده قوي. بسم الله. عجبني قوي طعم الكريمه اللي جوه مع البسبوسه، ظبط قوي طعم السكر، يعني سكرها حلو جدا وطعم الكريمه هو اكتر حاجه مسيطره عليها. يمكن كمان طعم البسبوسه مش باين قوي وسط الطعمين التانيين اللي هو كريمه الفستق والكريمه نفسها. هو كل طعم فيه 5. ده تاني طعم اللوتس. ماليش في اللوتس قوي، بس هو الطعم المسيطر على ال3. خلينا ناخد تالت طعم. ده تالت طعم الكينج بقى بتاعنا. لا اقول لكم ايه، بلا شوب ستيكس بلا سوشي، بسبوسه كريمه شوكولاته. بس شوكولاته يعني لحسه كده، مش زي اللي قبليهم مغرقها الطعم. هما 3 اطعمه. البسبوسه اللي بالشوكولاته اكتر طعم فيها مسيطر هو البسبوسه. لما تخش على كريمه الفستق اكتر طعم مسيطر هو الكريمه اللي جوه. لما تخش على اللوتس اكتر طعم مسيطر هو اللوتس. عاجبني بصراحه ان هي فكره بره الصندوق كده شويه. هي ما تنفعش بصراحه العزايم لان برضو حجمها صغير شويه، وانت بتبقى عاوز تبقى انك جامد جدا في العزومه. بس السنه دي بيلعب في الحته الحنينه شويه، اللي هو انا مش هفتكس قوي، بس نفس الحاجات اللي عندي هعمل بيها حاجات جديده. تحت في الكومنتات حابين نجرب ايه من فين تاني، وما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك للفيديو. عارف ان نون اليومين دول عامله خصومات بمناسبه رمضان، فلو حبيت تشتري حاجه من على نون دخل البروم كودز دي هتاخد خصم وتوصيل مجاني لحد باب بيتك. شكرا جدا ليكم، سلام.